السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جمعة مباركة عليكم كاملين مشتركي قناة فراولة فود ديزاد. اليوم طليت عليكم بروتين خفيف وظريف، يعني حاجات درتهم في صبيحة الجمعة، وهكذا حبيت نعاود نولي لكم ونعطي لكم الطاقة والحيوية، وإن شاء الله تتبعوا هذا الفيديو من بدايته لنهايته. اختصرت فيه des moments جوزتهم هكذا مع الصباح في تحضيراتي مع الصباح، واش حضرت واش درت. ان شاء الله كما يقولوا هاد كما يقولوا الروتين يعجبكم، وكما كنتم تشوفوا حبيباتي، ونتمنى انكم تشوفوا لانه راح تشوفوا فيه بزاف حاجات مختصرين. ان شاء الله يعني تتبعوا وتعطوني رايكم يعني في اخر الفيديو، يعني باش تشوفوا المنيو اللي حضرته اليوم وتعطوني رايكم وتقولوا لي اذا كان منيو شباب ولا لا لا، وتعطوني التنقيط على 10 يعني اشعار. وكما كنتم تشوفوا حبيباتي، اكيد مع الصباح يعني لازم نستقهوى، ولا هنايا جاتني على المبسس، يعني حبيت ناكل المبسس ودرته ودرت له المعجون، وقلت لازم نستقهوى بالشان والطبع، parce que على بالي باللي راح يستنى فيا شغل كبير، surtout ال menu اللي راح نديرو اليوم في الجمعة. يعني واش نقول لكم وقت وكان عندي تحدي اني نحضر المأكولات اللي décidé ت اني نديرهم قبل الجمعة، وصدقوني حبيباتي يعني بذلت مجهود كبير، ولكن النتيجة كانت رائعة جدا ونالت الاعجاب الزوج ديالي، وكما يقولوا كالعادة يعني حتى هو يعني في النهاية فاجأني، وكانت ردة فعله ضحكتني بزاف وكانت هايلة. لذلك قلت لكم كملوا معايا الفيديو حتى النهاية وشوفوا يعني وش دار الزوج تاعي في النهاية تاع الفيديو، surtout كي شاف الطاولة تاع المأكولات. وكما كنتم تشوفوا حبيباتي لهنايا جبت الاجندة ديالي مع الصباح كنا نستقهوى باش هكذا يعني d'après واش عندي comme يعني كيما يقولوا المقادير او عفوا المكونات اللي موجودة في الثلاجة. donc décidé ت باش ندير le menu تاع فطور الجمعة. اليوم حيكون فطور مميز ويعني بعيدا عن الطعام وتليتلي وما شابه، وقلت لازم ندير طاولة يعني مميزة جدا، هكذا باش نبدلوا ونكسروا من الروتينات اليومية ديالنا. واليوم يوم جمعه، donc راني قاعدة في الدار وقلت لازم نتهلا في الكوزينة ديالي ونتهلا في العائلة ديالي وندير منيو بزاف بزاف الشباب. و donc كما كنتم تشوفوا حبيباتي كتبت يعني انا من المكونات استخرجت قائمة المأكولات اللي راح نديرها. شوفوا حبيباتي يعني هو الصح كامل كي décider واش حطيبو ومن بعد كل حاجة تجي موراها سهلة. وقبل ما نطيب اكيد رحت حضرت الساحة ديالي، puisque النهار تاع اليوم خرج بزاف شباب، donc نقيت الساحة تاعي، خرجت la table ديالي. انا كي نشوف هكذا حال الشباب نحب الفطور ديالي يكون برا. وكما كنتم تشوفوا حبيباتي حطيت ma table، سقيت النباتات ديالي، كنت نشرت الحوايج ديالي باش هكذا الساحة تاعي يكون مهنية منها. موراها juste دخلت la cuisine وبديت في المنيو تاعي. اول حاجة اللي درتها درت des mini baguettes تاع الفارينه، فرينه القمح الكامل، donc بديت بها باش هكذا نعطي الوقت باش يخمر لي الخبز ديالي. وموراها كما كنتم تشوفوا حبيباتي لهنا كان الزوج تاعي جاب لي يعني تشكيله من كما يقولوا les fruits de mer وتشكيله يعني من الحوت، donc اخترت اني كما يقولوا تشكيله وقلت له هذا هو المنيو اللي حنطيب منه. كما كنتم تشوفوا حبيباتي هذيك لاري، وكان عندي sépia والقرنيط، وكان عندي ثاني ال melon. donc من هذه المكونات يعني خممت اني ندير 3 recettes. راح نشارككم باذن الله les recettes اذا حبيتوا، يعني كل وحده راح ندير لها فيديو مفصل باش ما يديكمش les vidéos طويل. donc c'est pour ça حبيت نختصر عليكم يعني الروتين اللي درته. donc درت la soupe، درت شطيطحه تاع القرنيط وال sépia، وهذيك الحوته تاع لاري كان يسموها الراية ولا je sais pas كل واحد فاش يسميها. donc درتها شغل des filets قليتها. donc هذا هو le menu اللي درته اليوم. donc une soupe كيما يقولوا فيها النكهة تاع les poissons، درت شطيطحه تاع القرنيط وال sépia اللي خرجت لي بزاف بنينه بالحميصه، وقلت لكم هذاك اللاري اللي كنت قطعت الجناحتين تاعها وقليتهم. donc هذا هو le menu اللي درته لنهار الجمعة. صدقوني يعني درت تحدي كبير كبير، ويعني قاعدة غير نجري، قلت لازم نكمل الفطور ديالي قبل 12، والحمد لله يا رب العالمين ربي قدرني. شوفوا قولوا بسم الله وتوكلوا على ربي وخدموا بنيتكم، ربي ان شاء الله يعني ما يخيبكمش يعني في كما يقولوا في النية ديالكم. هذه هي. donc وليت هكذا من حاجة لحاجة من حاجة لحاجة. حتى كما يقولوا سيت ال maximum كيفاش يكون اليوم سفرة وعليها الكلام. وبعدها موراها اكيد كنت حطيت الخبز ديالي، وهو الخبز اللي استعملت فرينة القمح الكامل. خرجت واحد les baguettes حبيباتي بنه بنه بنينه بنينه en même temps صحيين. وقلت هاد كيما يقولوا الخبز اللي حيتماشى مع السفرة تاع اليوم. وشوفوا معايا السفرة في نهايتها كما كنتم تشوفوا حبيباتي. شهيتكم في الجنة، وقول اللهم أدمها نعمة واحفظها من الزوال. وكما كنتم تشوفوا حبيباتي حطيت، وجاء الزوج تاعي وخرج وشاف la table، قال لي هاد الخطرة المطعم ديالك هايل بزاف. قال لي هذا مطعم ولا خليني. يعني المنيو يعني انبهر به وعجبه بزاف. وكما يقولوا تشوفوا يعني اخترت انها تكون سفره بحرية مع الشربات بال citron الله الله، والخبز هذاك يكون خفيف وظريف وصحي. وكما كنتم تشوفوا هذيك la soupe. ولا هنا راح يجري la chambre وجاب carnet chèques. ولا هنا المفاجاة اللي دارها لي، قال لي شوفي، قال لي دوكا راح نكتب لك الشاك، قال لي بصح انت تحددي القيمة تاع le menu، يعني قال لي ماشي انا نقول لك شحال، قال لي دوك انتيا تكتبي لي شحال la somme. واش نقول لكم يعني c'était vraiment حاجة ضحكتني. كيما يقولوا هذه هي، ربي يدوم النعمة ان شاء الله. وما تنساوش يعني تعليقكم، واش رايكم في ال menu، est-ce que جبتها اليوم ولا لا لا. وكيما يقولوا ما تنساوش ما تبخلونيش بال j'aime. نحبكم بزاف كامل المشتركين، نبعث لكم un grand يعني bisou، ونبعث لكم قبولاتي الحارة لكم. نحبكم بزاف ونموت عليكم، ربي يخليني ليكم ويخليكم ليا. وهذه هي يعني روتين فقط باش نعطي لكم هذيك الطاقة ونقول لكم انه المراة العاملة دائما نشيطه، وربي ان شاء الله يعطينا صحتنا وربي يبقي علينا الستر. مع السلامة.